السلام عليكم، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير أينما كنتم. إن شاء الله كل عام وتعايدوا وتعاودوا، ينعاد عليكم بالصحة والهنا إن شاء الله انتم وعائلاتكم. الآن راح نوري لكم الأطباق اللي وجدتهم نهار العيد الفطر من حلويات ومن مأكولات. دوك تشوفوا الحاجة الأولى كما راح تبان قدامكم القهوة تاع الصباح، ما يستغناش عليها أي واحد كي صباح، تبان باللي صاي خلاص فطرنا ورانا عيدنا. هنا راني عملت الصامصة الغريبية كما راح تبان قدامكم، المشوكة نتاع اللوز ومشوكة أيضا تاع الجلجلان. ها هي الصامصة راه قدامكم. أيضا سلطان المايدة المقرود وراه قريوش معاه السيجار المقلي وايضا السيجار بالشوكولا. هذه راني دايرة ايضا اسكندرانيات، وكاين اللي يقول لها غريبيه الورقة هنا في قسنطينه. ايضا راني عامله كاطو هذاك تاع الشوكولا اللي هو تاع الطبقات اللي يتقسم بدون طياب. هذه الحلويات اللي وجدتها لنهار العيد كما راه يبان قدامكم. ايضا كاين اللي يقول له ملوي وحنا نقولوا له المسمن، كيما هذا هو اللي راه يبان قدامكم، هذا هو الشكل نتاعه. ها هو لا ايضا يجي بالعسل، هذا يندار تاني نهار العيد. كاين الاطباق اللي راها تبان قدامكم، كاين اللي راها معروفة عند الجميع وكاين اللي كل واحد لازم تكون. اما السلطان المايده كما قلت لكم القريوش والمقرود نوجدوهم في جميع الموايد تاع الجزائر نتاعنا. ها هو الكاطو اللي قلت لكم عليه نتاع الطبقات، ها هو لو قدامكم، هاي اللي غادي نوري لكم في الصورة. هذا الطبقات اللي راه موجود في القناة، ان شاء الله تشوفوه الى عجبكم. وها هي لا باقي الحلويات اللي راها قدامكم. الان راح نوري لكم واش درنا للغداء. في الغداء ما درتش حاجة كبيرة بزاف، عادة حنا نديرو الكسكس الطعام هو اللي نديروه، نديروه في وهران ولا في بشار، لكن هنا بما اني راني في قسنطينه تبعت عادات قسنطينه ودرت الشخشوخه نتاع الضفيره كيما راح تبان قدامكم. درناها فقط بالحمص والدجاج مع طابت مع الخضرة، لكن قالوا لي في ال présentation حطيها بلا خضرة، لهذا حطيتها بهذه الطريقة. الولد نتاعي ما بغاها ليش صراحة، وجدت له، اضطريت انني نوجد له الطعام لكن ما حطيتهش قدامكم. دروك نوري لكم واش وجدنا للعشاء. خرجنا وكي جينا الولاد بغاو الشوا نتاع برا، لكن ما صبناش les restaurants حالين نتاع العائلات، لهذا اضطريت انني نشوي لهم فقط بسرعة في الدار وما كاش كاين الخبز، لهذا درت لهم شوية مطلوع شوية فريت كيما راه يبان قدامكم، السلاطه، الزيتون الحار. كان عشاء خفيف وهذاك واش يبغوا الدراري، انا عارفين هذا واش يبغوا الدراري، غير les frites وغير اكيد اللحم ما غاديش يقولوا لك عليه لا. السلاطه انا ولادي يبغوا السلاطه، درت لهم ايضا الفرماج بديل للمايونيز، مالا درت لهم ال fromage tartiné كما قلت لكم بديل للمايونيز مع شوية نتاع الهريسه مع شوية تاع الخردل المطرد. وهذا هو العشاء نتاعنا، كان عشاء بسيط وسهل، ما كاش حاجة اللي كانت فيه معقدة. شوية شوية الشوا المطلوع هو اللي شد شوية باش طاب، لان قلت لكم ما كانش كاينه الخبز في هذيك ليلة العيد. هذه كانت اطباق تاع نهار الاول تاع العيد، ونهار الثاني اديتهم للحديقه التسلية، راح ندير لكم فيديو عليها. وكي رجعنا شافوا ال restaurant محلول نتاع العائلات، قال لك لازم ندخلوا وناكلوا الشوا، ما الشوا نتاع برا ما يجيش كيما تاع الدار. قلت لهم معليش بما انه راه عيد اليوم ديروا رايكم. راح ندير لكم فيديو على هذا ال restaurant ان شاء الله، ونقول لكم كل عام وانتم بخير، والى فيديوهات اخرى ان شاء الله.